كوكو لي في مساء الخير، نتمنى تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم فيديو جديدة مع وصفة جديدة كما شفتوا في العنوان وكما راكم تشوفوا في الصورة. اليوم راح ندير لكم وصفة تاع لي بيني، تجي بنينة بالبزاف، اسفنجية في الداخل، ان شاء الله تنال اعجابكم. كما راكم تشوفوا في الصورة المظهر رائع والبنه تاني مليحه. اون بليس هاد الوصفه ما تسحقش بزاف دي زانغريديو، واي طفله ولا اي مراه تقدر ديرها في ظرف 5 دقائق. دونك كيما راكم تشوفوا في الصوره هنا راني حطيت لكم دي زانغريديو. كيما راكم تشوفوا ما كانش بزاف، تقدروا اي وحده ديروها، اي وحده ديرها. اون بليس ما تشدش كامل اليد، يعني في دقيقه ديريها، في وقفه ديريها، سواء تعرفي طيبي ولا ما تعرفيش طيبي راح تجيك ناجحه وراح تجيك بنينه. دونك هنايا واش عندي 3 مغارف كبار تاع سكر، سكر كريستاليزي، وعندي بيضه ونصف، بيضه ومن البيضه الثانيه ديت منها الصفر، يعني بيضه وصفر بيضه. وتقدروا اذا عندكم بيضه كبيره انكم تستعملوا بيضه واحده تكون كبيره. انا البيضه تاعي كانت صغيره، سي بور درت عليها تانيك صفر اخر. ودرت تاني رشه تاع الملح حسب الذوق باش هكذاك ما تجيناش صامته. وبديت نضرب فيهم باش نذوبهم. هنايا نورمالمون انا راح نزيد تاني الزبده، مي انا ما زدتهاش، زدتها في النهايه، واللي كانوا 2 مغارف كبار تاع الزبده. دوكا حنزيدهم. حبوباتي اذا ما عندكمش الزبده تقدروا انكم تبدلوهم 3 مغارف كبار تاع الزيت، زيت المائده يكون عادي. سينو اذا عندك الزبده ذوبيها وتخليها تكون بارده. انا حطيتها هكا بهذه الطريقه. ومن بعد راح نزيد كأس حليب يكون معتدل بدرجه حراره المطبخ، يعني ما يكونش جبتيه من الثلاجه. وعندي تاني حنذوب كامل هذيك الزبده. وعندي ثاني الفارينه. وعندي كيس تاع خميره. هذا واش عندي. دوكا حنحط هنايا الفارينه، وهاد الفارينه مليحه، يعني الجوده تاعها مليحه بالبزاف. والفارينه تاعكم لازم لكم تغربلوها باش هذاك الخدمه تاعكم تجيكم نظيفه. وهنايا راح نزيد ان ساشي تاع لا لوفر شيميك كومبلي. واذا راكي حبيتهم انهم يتنفخوا اكثر تقدري تحطي ساشي ونص. انا حطيت ساشي وجو قد يعني جو ملاح. دوك هنايا حنبدا نخلط، ومن بعد نزيد لافارين غير بشويه حتى يكون عندنا عجينه تكون ملسه وطريه وتتلاصق شويه. دونك هاد الوصفه حبوباتي اول مره انو نجربها معاكم. جربتها مسبقا وجدت فريمون بنينه، ولا بات تكون في الداخل كي طيبيها تكون اسفنجيه. اون بلوس ما يكونش فيها بزاف سكر، وتتندار في وقفه، يعني من الوصفات اللي نحبهم انا في المطبخ. كاين بزاف وصفات تاع لي بيني، كاين لي بيني تاع البحر هذوك اللي يجوا فارغين ونعمروهم بالكونفيتور. كاين دي بيني نعمروهم تانيك بالشوكولا. كاين دي بيني اللي نديروهم بالخميره الكيميائيه، وكاين دي بيني نديروهم بالخميره الخبز. دونك هنايا كما راكم تشوفوا راح نبدا نحط الفارينه. وين نشوف برك باللي لاباط تاعي بدات تتلم غير شويه، نحي الفوي بالكوتي ونزيد نحط الفارينه ونبدا نجمعها. فوالا هنايا بديت نزيد في الفارينه، ومن بعد هنا راح نستعمل يد تاعي حتى وين نتحصل على اون بات. دوكا حين نشوفوها هنايا حبوباتي. بعد ما بديت نستعمل يد تاعي حبيت ننصحكم حاجه. هنايا جامي ولا تعجنوا لي غاتو تاعكم ولا هادو الحوايج اللي فيهم الخميره الكيميائيه واللي فيهم البيض والزبده كامل ما يتعجنوش. هنا حنستعمل يدي بهذه الطريقه باش تلم لي كامل لاباط، سي كوم سي يعني اني نستعمل في البيتخا هكا برك نضربها هكا غير بشويه باش تتجمع لي. و كما قلت لكم ما راحش نعجن. فوالا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا لاباط تاعي جات تتلاصق. هنا حنبدا نهضر لكم على لاباط حبوباتي. انا لاباط رايحه نديرها تتلاصق بعد ما نلمها. واذا كنتي شاطره وتعرفي الكوزينه وتعرفي الطيبي وتعرفي كامل ديريها تتلاصق. ومن بعد كي تروحي باش تخدمي بها وتخدميها كامل باش تشكلي دي بيني تاعك، تروحي تستعملي تشمخي يدك بالزيت كما راكم تشوفوا طلعت لي يعني تتلاصق. تشبخوا يدكم كما قلت لكم في الزيت، ومن بعد تبداو تشكلوا لي بينيه. بصح اذا كنتم من الناس اللي ما يعرفوش لي الكوزينه وتخافوا من هاد الوصفات وجامي جربتوها وراكم حابين تتعلموا، يعني من الناس اللي راهم يتعلموا،
واش راح نديرو؟ تزيدوا عليها فرينه حتى وين تشد الكومبيا وما تتلاصقش، مي دو بريفيرونس انكم تجيكم تتلاصق. وكي تروحوا سوغ لو بلون دو طرافاي تحطوا شويه زيت وعلى يديكم شويه زيت وتبداو تشكلوا في البيني تاعكم بهذه الطريقه بواسطه حافه اليد. راح نيطالي هذاك لي بيني اللي انا راح نديرهم. وهنايا لازم نتحكم في الحجم، اذا راكم حابين ديروهم كبار ديروهم كبار، واذا راكم حابين ديروهم صغار ديروهم صغار. ومن بعد ديروا هكا فتحه صغيره بالاصبع تاعكم في الوسط انتم والرغبه تاعكم. اذا راكم حابين انكم ديروا دي بينيه كبار ديروهم كبار، اذا راكم حابين ديروهم صغار ديروهم صغار. تتفاسوا انا درت كامل الاحجام درت صغيره ودرت كبيره باسكو عندنا دراري في الدار وكي نحب نمد لهم حبه دونك ما رانيش حابه نمد لهم حبه كبيره، دونك حبه صغيره تكفيهم. دونك هذا كيما راكم تشوفوا نشكلوهم بهذه الطريقه. وحاجه واحده اخرى، العجين تاعكم لازم لكم تخلوها ترتاح شويه، يعني قبل ما الاستعمال كي تخلطوا كامل بلا فارين وكامل لاباط تاعكم تخليها تروبوزي ايكيفالون 10 مينوت بهذه الطريقه. ومن بعد تبداو تشكلوا في لي بيني تاعكم. واذا ما راكمش حابين يعني ديرهم بهذه الطريقه تقدروا ايطاليهم وما ديروش هذيك الفتحه وتحطوهم في الزيت وتنقصوا كامل الزيت تاعكم، بصح الزيت تاعكم يكون مسبقا سخون. ومن بعد تبداو هكا ديروا زيت من الفوق. وهاد العمليه تساعد باش الحجم تاعها يكبر ويتضاعف كما راكم تشوفوا. فوالا هنايا حبوباتي جبت سكر غلاس بعد ما كملت كامل، جبت سكر غلاس خليتهم يبردوا، بعد جبت سكر غلاس وبديت ندير عليهم لا ديكوراسيون. بصح اذا ما عندكم سكر غلاس وحبيتهم دير عليهم السكر كي تنحوهم من زيت ديراكتومون حطوهم في سكر كريستاليزي، السكر اللي نستعملوه في القهوه. بصح انا حبيتهم بالسكر غلاس درت جوست على في الوسط وما درتش على الاطراف. فوالا حبوباتي بالنسبه للفيديو تاع اليوم، نتمنى انكم تجربوا الوصفه. وصفه بنينه وناجحه ودرت لي كميه معتبره. فوالا نتلاقاو في فيديو الجاي، نقول لكم غون بيزو اي باي باي.